اذا حنا غادي نديرو غادي نكريو اون اوتر كلاس اللي غادي نسميوها بروجي ديالو امبل يعني امبليمونطاسيون، ثم غادي نخليوها كتامبليمونتي اش بروجي ديالو. الوغ هنا اكليبس غادي يدوموندي مني باش هنا بيبان لنا البرانسيب تاع الانترفاس. الانترفاس هو بحال قلنا كونطرا، يعني كونطرا اشناهي؟ بمعنى اخر اي واحد غادي يبغي امبليمونتي هاد الانترفاس راه الي اوبليجي باش يعمر امبليمونتي هادو كاملين، باش امبليمونتي الكونتوني. يعني كونطرا كنقول له شوف الا مشيت تخدم بروجي ديالو انا غادي نسني معاك واحد الكونطرا انك غادي تامبليمونتي هادي وهادي وهادي وهادي. اذا هادي بحال قلنا هادي لا كومونيكاسيون بين الانترفاس وبين لا كلاس. لاحظنا غادي يفورس عليا باش انني اد اونيكمون ميثود، غادي يجيب لي لا ليست تاع لي ميثود كامل. لاحظنا وهنا حنا دابا اش الخدمه اللي غادي نديرو؟ غادي نخدمو على لامبليمونطاسيون. سي بون. اذا نبداو في لامبليمونطاسيون ديال لا ميثود اد. وقبل ما نبداو في لامبليمونطاسيون ديال لا ميثود اد غادي نعيطو على لوبجي سيسيون. لاحظنا هاد لوبجي سيسيون كيف ما عيطنا عليه في لا كلاس ديال التيست غادي نجيبوه هنا. غادي نحيد فقط ستاتيك. مزيان. لا ميثود اد اش كدير؟ كتهز هاد لوبجي وكتاجوتيه في لا باز دو دوني. نقطه جد مهمه بالنسبه لايبرنيت. خصني كاينه واحد النقطه اخرى غنبينها في درس اخر ان شاء الله، اللي هي ليتيليزاسيون ديال لوبجي سيسيون عن طريق سيسيون فاكتوري او لا لوبجي انتيتي ماناجر، ولا ديفيرونس بيناتهم اون ديتاي غنشوفوها من بعد. هي النقطه اللي بنبين هو انه ضروري الا كنت كنتعامل مع مانيول، حنا كنتعامل مانيول مع ايبرنيت ما دايرش شي جي تاع اللي كيجيري لي ترانزاكسيون. خصني نجيري لي ترانزاكسيون مانيول، بمعنى اخر بور شاك اوبيراسيون خصني نجيري ترانزاكسيون. اذا حنا مثلا هنا هاد لوبجي سيسيون غادي ندير اوبيراسيون مع لا باز دوني بيزيد فيها واحد ليليمون. اذا اول ايطاب اش خصني ندير؟ سيسيون بوين بيغين ترانزاكسيون. كنقول الايبرنيت راه بنفتح واحد ترانزاكسيون. اش غادي ندير في وسط الترانزاكسيون؟ غادي ناجوتي واحد لوبجي، غادي ناجوتي نا بروجي بي، وغادي ناجوتي واحد لوبجي بروجي. غندير بروجي بوين كاينه بوين بيرسيست ما كيروتورني ليا والو، ثم كاينه لا ميثود كذلك ان بيرسيست، ثم كاينه لا ميثود سيف. لا ميثود سيف. اذا غادي نعطيها لكم بارامتر نسمي انا بي من الاحسن، ولا نخليها باش نفرق بين البارامتر من الاول. اذا لا ميثود سيف غادي نفتح ترانزاكسيون مع لا باز دو دوني، ثم غادي نسوفغاردي هاد لوبجي ابارتيغ لا ميثود سيف. اذا قبيله شفنا السيل اللي كرييت كويري كنديرها في لوبجي سيسيون، هو اللي كيكري لا كويري وكيكزيكوتيها في لا باز دو دوني. بار كونتر انا بين اجوتي شي اليمون في وسط لا باز دو دوني كنستخدم لوبجي كنستخدم لا ميثود سيف وكنعطيكم بارامتر. اذا الا داز كلشي مزيان اش غادي ندير؟ غادي ندير سيسيون بوين غادي ندير get transaction بوين commit هو اوتوماتيك غادي يجيب ليها ترانزاكسيون هادي اللي فاتح وغادي كوميتيها، ثم غادي ريتورني بهذا الشكل. اذا حتى لحد الساعه كنكون قاديت لامبليمونطاسيون ديال لا ميثود اد. فتحنا ترانزاكسيون اجوتينا سدينا ترانزاكسيون ديريكتومون.